السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نقترح عليكم لا كوريكسيون ديال كونترول فينال 2020 2021 موديل اناليز 1 اس ام بي سي اس 1 ديال لا فاكولتي دي سيونس غابة. Alors le premier exercice يقول لنا soit UN, la suite définie par U de 0 égale à 1 avec N supérieur égal à 0, ou on a UN plus 1 égale à 1 plus UN sur 2 plus UN. La première question que je voulais montrer que UN محصورة ما بين 0 و 1 quel que soit petit n appartient à grand N. يعني كما بغات تكون هاد N un nombre naturel من 0 حتى لانفيني انه يكون هاد لا سويت يو ان تكون محصوره ما بين 0 و 1. اذا اول حاجه نديروها نبداو بالمعطيات اللي عطينا بور ان ايكال 0 اللي هي هنايا شنو عندنا يو دو 0 تتساوي 1. الوغ يو دو 0 راها محصوره ما بين 1 و 0. اون دي كو la proposition ديالنا en 0 est vraie. يعني pour n égale 0 راه لا سويت u n راها محصوره ما بين 0 و 1. من بعد غادي نعتبروا بلي p de n راها فري. اذا on suppose que p la proposition en n est vraie. يعني غتكون عندنا u de n محصوره ما بين 1 و 0. هذه غادي نعتبروها راها فري وغادي نبينو et on montre que la proposition en n plus 1 est vraie. يعني إلا بينا بلي لا بروبوزيسيون بور n بلس 1 راها فري إذا غادي تكون أوتوماتيكمون هادي حتى هي راها فري. إذا نمسح هنايا إذا دابخي ليبوتيز اللي درنا دابخي ليبوتيز أون اعتبرنا بلي U de n راها محصورة ما بين 1 و 0. إذا غادي ننتقلو من U de n ل U n بلس 1. أول حاجة شنو نديرو غتكون عندنا 1 بلس U n. هنايا عندنا 0 نزيدو عليها 1 تولي هي 1 وهنايا 1 نزيدو عليها 1 تولي هي 2. إي هنايا شنو عندنا 2 بلس U n غتولي محصورة ما بين هنايا عندنا 0 غادي نزيدو عليها 2 تولي لنا 2 وهنا 1 نزيدو عليه 2 هي 3. هنايا غادي نديرو المقلوب. هنايا ملي غادي نديرو المقلوب ديال 1 sur 2 plus U1 شنو تولي عندنا غتولي عندنا هادي لهاد الشيء 1 sur 3 وهادي تولي هنايا هي 1 sur 2. دابا غادي نديرو لا ملتيبليكاسيون ديال هادي فوا هادي شنو تعطينا غتعطينا هي 1 plus U1 مقسومة على 2 plus U1 محصورة ما بين 2 في 1 على 2 اللي هي 2 على 2 كتساوي 1. وهنايا غادي تكون عندنا 1 مضروبة في 1 على 3 إذا تكون عندنا 1 على 3 اللي هي في نفس الوقت أكبر أو تساوي 0. إذا عندنا هنايا هذه راه هي UN بلس 1 وهنايا عندنا 1 وهنايا عندنا 1 على 3 اللي كتبقى ديما كبر أو تساوي من 0. إذا لا بروبوزيسيون ديالنا بالنسبة ل UN بلس 1 راها فري. نمسح هنايا إذا عندنا UN بلس 1
راها محصورة ما بين 1 و 0. دونك غادي نقولو alors P de n plus 1 est vrai. يعني l'hypothèse ديالنا ولا la proposition ديالنا راها صحيحة بالنسبة ل n plus 1. Donc, quel que soit n appartenant à grande N, l'ensemble des nombres naturels, on a U de n محصورة ما بين 1 و 0. إذا الأمور حد هنا راها واضحة، ما كاين حتى شي تعقيدات. لقينا بلي U de 0 راها فري محصورة ما بين 0 و 1. من بعد افترضنا بلي U de n راها محصورة ما بين 0 و 1. هذه اعتبرناها بلي راها فري، وغادي نتأكدو منها دزنا ل n plus 1. إذا ملي انتقلنا من UN ل n plus 1 لقينا بلي لا بروبوزيسيون ديالنا بوغ n plus 1 راها فري، راها صحيحة. لقينا بلي UN plus 1 محصورة ما بين 0 و 1. ألوغ غادي نقولو بلي quel que soit n appartient à n on a لا سويت ديالنا راها محصورة ما بين 0 و 1. ودابا غادي ندوزو لا كيسيون 2. بالنسبة لا كيسيون 2 كتقول لنا فيريفيي كو UN اي مونوتون، يعني غادي نديرو دراسة الرتابة ديال لا سويت UN. إذا باش نديرو دراسة الرتابة تنحسبو كالكيلون UN plus 1 moins UN. On a UN plus 1 moins UN شنو كتساوي؟ عندنا UN plus 1 défini par 1 plus UN sur 2 plus UN moins UN. La fonction la suite ديالنا باردون. هادشي شنو غادي يعطينا تيساوي؟ خاصنا نديرو شي واحد المقام غادي تجينا هي 1 plus UN plus moins 2 UN moins UN au carré sur 2 plus UN. هادشي غادي يعطينا غتمشي لنا هادي تبقى لينا moins UN au carré moins UN plus 1 sur 2 plus UN. إذا هاد لو تيرم اللي عندنا لتحت راه باين بوزيتيف، إذا خاصنا ندرسو الإشارة الإشارة ديال هاد لو تيرم اللي بقى الفوق. إذا باش غادي نديرو دراسة الإشارة ديالو غادي نديرو ليه الفاكتوريزاسيون. نديرو الفاكتوريزاسيون باش نعرفو واش موجب ولا سالب، ولا امتى تيكون موجب وامتى تيكون سالب. يعني هنايا اون بوز هادي لا سويت، هاد ليكواسيون اللي عندنا غادي نعتبروها كتساوي الصفر باردون باش نلقاو لي سوليسيون ديالها. اذا هنايا عندنا موان يو ان او كاري موان يو ان بلس 1 ايكال 0. غنديرو الدلتا، غادي نلقاو الدلتا تيساوي لينا هو 1 زائد هو ناقص 4 في ناقص 1 هي زائد 4. إذا الدلتا ديالنا هو 5. ألوغ غيكون عندنا دو سوليسيون x1 و x2. x1 غادي يكون عندنا هو موان بي اللي هو موان 0 موان هي 1 بلس راسين دو 5 سور 2. 2 هي 2 في موان 1 هي موان 2. وهنايا تكون عندنا العكس هي 1 موان راسين دو 5 سور موان 2. إذا هادو هما لي سوليسيون ديالنا. إذا من هاد لو سوليسيون اللي كتبنا نقدروا نكتبو بلي هاد موان يو ان او كاري موان يو ان بلس 1 شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي لنا هي موان يو ان موان الاولاني، هاد لا موان طلع الفوق هي تولي عندنا موان هادي طلعنا الموان الفوق تولي موان 1
moins racine de 5 sur 2. وهذه إلا طلعنا للموان الفوق غتولي هي moins 1 plus racine de 5 sur 2. إذا هنا تولي عندنا moins 1 plus racine de 5 sur 2 facteur de un facteur de un moins 1 moins racine de 5 sur 2. إذا دابا ملي لقينا لا فاكتوريزاسيون ديال ليكواسيون ديالنا غادي نرسمو الطابلو ديال الإشارة. إذا باش غادي نرسمو الطابلو ديال تغير الإشارة ديال ليكواسيون ديالنا موان يو ان أو كاري موان يو ان بلس 1. هنا لانترفال من موان لانفيني بلس لانفيني. هنايا عندنا في موان 1 بلس راسين دو 5 سور 2 لقيناها كتساوي 0. وعندنا في راسين دو 5 موان 1 سور 2 لقيناها كتساوي 0. إذا في الداخل ديال هاد لي سوليسيون ديالنا راه غادي تكون بوزيتيف وفي لي زيكستريميتي غادي تكون نيجاتيف. إذا هنايا عندنا لانترفال من موان لانفيني لبلس لانفيني، ولكن حنايا شنو هو لانترفال اللي تيهمنا؟ لانترفال اللي تيهمنا هو من 0 ل1. علاش من 0 ل1؟ حيت حنا كنعرفو بلي اون سي كو لا سويت ديالنا يو ان راها محصوره ما بين 0 و 1. اذا لانترفال اللي غادي نعتمدو به هو 0 و 1. اذا مسحنا الفوق. دونك هنايا دابخي لو طابلو ديالنا، هاد لو طابلو اللي رسمنا هنايا اون un appartient à l'intervalle racine de 5 moins 1 sur 2 حتى 1. هذا هو الانترفال اللي تيهمنا. اذا في الداخل ديال هاد الانترفال اللي عندنا غادي تكون عندنا لا سويت ديالنا، لا سويت un et décroissante. et décroissante. علاش décroissant؟ حيت الاشاره ديال هاد لقينا حنايا بلي un plus 1 moins un الاشاره ديالها كتعتمد على هاد ليكواسيون هادي. وحنا لقينا بلي في هاد لانترفال هذا اللي تيهمنا من 0 ل 1 اللي هو racine de 5 moins 1 sur 2 و 1 لقينا بلي هاد ليكواسيون ديالنا راها نيجاتيف، الاشاره ديالها نيجاتيف. اذا لا سويت ديالنا غادي تكون تناقصيه ديكرواسون. وهكا غادي نكونوا جاوبنا على لا كيسيون 2. اذا ليكواسيون ديالنا باردون لا سويت ديالنا un راها ديكرواسون. La dernière question في l'exercice 1 واللي هي la question 3 كتقول لنا déduire que un est convergent et calculer sa limite. déduire كتعني غادي نستعنوا بلا كيسيون اللي كانت قبل. اذا حنا شنو لقينا في لا كيسيون اللي كانت قبل؟ لقينا بلي لا سويت ديالنا لا سويت un est décroissant لقينا بلي راها décroissante et minorée par 0. يعني لقينا بلي راها تناقصيه وبلي راه un مصغوره بصفر. اذا من هنا غادي نقولوا لقيناها تناقصيه ومصغوره، يعني غادي نقولوا alors
la suite UN est convergent. convergent كتعني بلي راها تؤول الى نهايه محدده، يعني الساليميت ديالها راه غادي غيكون واحد العدد، ماشي غادي يكون لانفيني ولا. الوغ من بعد ما بيناها كونفيرجونت طلبوا منا نحسبوا لا ليميت ديالها. اذا باش نحسبوا لا ليميت غادي نعتبروا سوا ان بلس 1 شنو كتساوي لنا اف دو ان افيك عندنا u de 0 كتنتمي للانترفال 0 0 1. alors la fonction اللي اعتبرنا f la fonction f راها كونتيني في هذاك الانترفال اللي عندنا 0 1 كونتيني sur l'intervalle 0 0 1 avec la condition ديال هاد لا فونكسيون ديالنا ان اي صوره ضمن الانترفال 0 1 راه خاصها تكون كتنتمي للانترفال 0 1. اذا باش غادي نحسبوا لا ليميت ديال هاد لا سويت ديالنا غادي نقولوا بلي لا ليميت de u de n est la solution de l'équation f de l égale à l. هادشي كيعني لنا بدلالة un أن 1 plus l sur 2 plus l شنو كيساوي l. إذا من هنا غادي نرجعو ليكزارسيس 1. غادي نمسح هنايا. في ليكزارسيس 1 شنو لقينا بلي موان un au carré moins un plus 1 égale 0. إذا هي هذه اللي غادي نلقاو هنايا. ملي غادي نطلعو هذه لهاد الشيء شنو غادي تعطينا 1 plus l شنو كتساوي 2l plus l au carré. شنو غادي نحول كلشي للجهه الاخرى. شنو غتعطينا هي 2 هي 1 plus l moins 2l moins l au carré كتساوي 0. اللي غادي تعطينا هي moins l au carré. هنايا تبقى لنا moins l وحده plus 1 égale 0. وغادي نديرو الدلتا. بلا نمسح هنايا. الدلتا كما لقينا قبيله هو اللي غادي يبقى. اذا الدلتا ديالنا غادي يكون تساوي 5. اذا غادي يكون عندنا دو سوليسيون. غتكون عندنا L1 و L2. L1 شنو كتساوي لنا هي موان بي اللي هي 1 بلس راسين دلتا بلس راسين دو 5 sur موان 2 اللي كتساوي لنا هي موان 1 موان راسين دو 5 sur 2. وهنايا غادي يكون عندنا هو 1 موان راسين دو 5 sur موان 2 اللي غادي يساوي لنا هو راسين دو 5 موان 1 sur 2. دابا هنايا عندنا دو سوليسيون، يعني عندنا دو ليميت، لا ليميت 1 ولا ليميت 2. خاصنا نعرفوا اين ليميت فيهم غادي ناخذو. اذا لا ليميت اللي غادي ناخذو هي اللي كتنتمي للانترفال ديالنا 0 1. هذه راه عندنا نيجاتيف، غادي تكون تتساوي تقريبا هي ناقص 1.6 اللي راها ما كتنتميش للانترفال n'appartient pas à l'intervalle 0 1 لحقاش راها نيجاتيف، نومبر نيجاتيف. عندنا L2 هذه غاسين دو 5 موان 1 sur 2 اللي غادي يعطينا هو 0.6 شي حاجه اللي كينتمي للانترفال 0 1 ديالنا. اذا لا ليميت ديال لا سويت ديالنا UN راه هي L2. اذا الوغ
limite quand n tend vers plus l'infini de un égale L2. إذا هنايا لقينا دو سوليسيون L1 و L2. خدينا لا سوليسيون اللي كتنتمي للانترفال 0 1. لقينا هذه راها عطاتنا ان نومبر نيجاتيف، اذا اوتوماتيكمون راه ما تنتميش للانترفال 0 1. هذه عطاتنا نومبر بوزيتيف اللي هو 0.6 من مورا ارقام، يعني كتنتمي للانترفال 0 1. اذا هذه هي اللي غادي نعتبروها لا ليميت ديال لا سويت ديالنا. وهكا تنكونوا سالينا ليكزارسيس الاول وغادي ندوزو ليكزارسيس الثاني.